عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم على قناة شوفوها فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد الشقة اللي هي سواء للبيع او الكراء. هاد الشقة هذه كتواجد بحي الوفاق مدينة تماره في غير شوصي، كتكون من جوج ديال الغرف وصالون ولاكور. كما كتشوفوا معايا الصالون هو هذا. فتبارك الله الشقة كبيرة ونقيه ومصلوحه مزيان وعندها واجهتين. هذا هو المطبخ كما كتشوفوا. كاين هنا طواليت اعزكم الله. الغرفة الاولى كما كتشوفوا انها نافذة على لاكور. الشقة مهويه مزيان ومصلوحه. كاين هنا بلاكار. وهذا الحمام كما كتشوفوا معايا. من هنا الغرفة الثانية مفتوحة على la cour. تبارك الله la cour كبير، شفتوا معايا هذا la cour. فما شاء الله الشميشه كاينه لان الشقة عندها واجهتين مهويه مزيان. فنذكركم هاد الشقة هذه سواء الكراء او البيع. بالنسبة للمساحه تقريبا فيها 100 متر carré ب la cour. فالثمن ديال البيع هو 74 مليون، وبالنسبة ثمن الكراء 3300 درهم. بالنسبة للعماره فيها 3 ديال les étages، كل étage فيه deux appartements، وكاين عندك بلاصة في ال sous-sol بالنسبة للناس اللي عندهم السيارة، فكاين الكراج في العمارة. نذكركم سواء البيع او الكراء، هاد الشقة هذه كاينه بحي الوفاق مدينة تماره. ما شاء الله الشقة كبيرة ومهويه مزيان مصلوحه. انا كندير le maximum باش انني نصور لكم الشقة من كل جوانب. فنخليكم دابا وصلنا نهاية ديال هذا الفيديو هذا، ان شاء الله الى فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم.